بعد ما شاهدنا حسن والحياة المأساوية اللي يعيشها، فهو حي ميت، لا ولد ولا جار يسأل عنه، مع أنه مثل ما ذكرنا الزميل عمار باب بيته على الشارع وبالقرب من عنده الكثير من عيادات الأطباء. احنا نعتب على جيرانه، نعتب على أهله اللي خلوا حسن يوصل إلى هذه الحالة بدون سؤال. بس احنا نقول لحسن أن الشرقية ما راح تعوفك وراح توقف بجانبك بإذن الله، وبجانب كل من حالته مثل حالتك، وراح تكون لنا حلقة قادمة بإذن الله نشوف انتقال حسن من حال إلى حال. إن شاء الله ما نشوف مثل هيجي حالات بالعراق، ويكون العراق وأهله دائما بأمن وسلامة. ومثل ما قال حسن، لو ضاع اسمك قول عراقي، لو ضاع اسمك قول عراقي. تقبلوا مني فائق الحب والاحترام.